السلام عليكم حبابي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في vlog جديد وفيديو جديد. اليوم غنديكم معايا لل centre ديال فالنسيا، غتشوفوا معايا فالنسيا كي دايره. المهم راه درت الكمامة حيت ضروري خاصنا نديرو الكمامات. المهم بغيت نقول لكم اليوم هو اخر يوم في 2021، ان شاء الله غدا غيصبح 2022، يعني غنشوفكم حتى العام الجاي. غنحط لكم الفيديو العام الجاي ان شاء الله، وما تنساوش ديروا like و abonner وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، وكنتمنى لكم سنة سعيده. bisous. وصلنا لل centre ديال فالنسيا. كما كتشوفوا هذا المبنى هو Estación del Norte، وهي واحد la gare اللي تبنات في 1906 و 1907، وهي من بين البنايات المعروفة بزاف في فالنسيا، واللي جات حدا ساحة la mairie. وتبنات هاد البناية من قبل واحد l'architecte كبير اللي سميتو ديمتريو ريبيس. المهم هاد البلاصة اللي كيديروا صراع الثيران، شي نهار غنجيبكم هنايا باش تشوفوا الاجواء الداخل كي دايره. دابا راه مسدود، على داكشي ما نقدرش ندخل باش نوري لكم الاجواء. نهار الاخر غادي ندير لكم واحد ال vlog خصوصا باش تشوفوا شنو كيوقع تماك. ودابا غنديكم معايا ل Plaza de España ديال فالنسيا، حيت في اسبانيا عندهم في اي مدينة كتواجد فيها Plaza de España ديالها. donc دابا غنتشوفوا معايا Plaza de España ديال فالنسيا. كما كتشوفوا الاجواء هنايا زوينة بزاف، الاجواء ديال راس العام، الناس كاملين كيخرجوا باش يحتفلوا بالسنة الجديدة. بغيت نقول لكم فالنسيا هي واحد المدينة زوينة زوينة بزاف، كنصحكم يعني تجيو عندها. بالنسبة للناس اللي غيجيو هنايا لاسبانيا، اجيو تزوروا فالنسيا، حيت زوينة حتى من الناحية ديال الجو ديالها، الجو ديالها زوين بزاف، معتدل، يعني ما كاينش البرد بزاف ولا الصهد بزاف. بغيت نقول لكم دابا راني في ال centre ديال فالنسيا وبالضبط في Plaza de Ayuntamiento. المهم اجيو معايا باش تشوفوا بزاف ديال الحوايج. وفي هاد الساحة بالضبط اللي كيحتفلوا فيها بمهرجان Las Fallas اللي معروفة بها بزاف مدينة فالنسيا. عبدو كيما كتشوفوا هذا ولد اختي. عبدو ألا. المهم انا طلعت مع ولد اختي تيلعب. كما كتشوفوا اليوم الاجواء ديال راس السنة، مع 12 غتكون 2022. بغيت نقول لكم سنة سعيدة وان شاء الله تدخل عليكم هذا العام بالصحة والهنا وباش ما تمنيتو. وبغيت نقول لكم يلا نشوفوا شي بلايص اخرين جداد وزوينين، يلا معايا. Mucha felicidad. Con nosotros, venga. Dale. Vente guapa, vente para la foto, vente. Próspero año, chiquita, próspero año. Vente, vente para la foto. Un momento. Sistemi, prospero año, prospero año. Feliz año nuevo, feliz año nuevo. Love of mine. The time has come to say goodbye. No matter where we go. هاد المبنى اللي كتشوفوه من مورايا هي كنيسة سميتها Iglesia de Santa Catalina y San Agustín، وهي كتعتبر من اقدم البنايات اللي كتواجد هنايا في مدينة فالنسيا، واللي كتعود للقرن 13. I'll be there for you. I'll be there for you. I'll be there for you. بغيت نقول لكم هنايا بالضبط اللي غيديروا les feux d'artifice، les feux artificiels، باش يحتفلوا براس السنه، هذا العام الجديد. بغيت نقول لكم كما كتشوفوا راهم كيوجدوا، كيديروا، كيوجدوا الاضواء وكلشي، الكاميرات فوق لهيها كما كتشوفوا، وكاين ديجي من هادشي. المهم بقاو معايا في هذا الفيديو باش تشوفوا الاجواء كاملة كيفاش غادي دوز. يلا، Feliz Navidad! Feliz Navidad! Próspero año! Felicidad! Achoo! Bye bye! Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that Bye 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 bye، hola. المهم بغيت نقول لكم باللي مازال غنلوح لكم واحد la vidéo اللي غنوري لكم فيها البلايص زوينين في فالنسيا، الاماكن السياحية والمآثر التاريخية اللي كاينين في فالنسيا. وهاد la vidéo درتها بالضبط باش تشوفوا الاجواء ديال راس السنة هنايا في فالنسيا لسنه 2022، حيت طلبوها مني بزاف ديال الناس على الصفحة ديالي ديال انستغرام. I'll be there for you. I'll be there for you. شوفوا شحال ديال التمارة اللي ضربت، طلعت على هكا ربع ساعة وانا كنطلع باش نطلع غير على هذا. علاش؟ باش نتصور مع هاد الضواو، مع Corte Inglés ان شاء الله، مع sponsor Corte Inglés. Perronia. دابا عاد مشينا سولنا واحد البوليسي زعما واش يديروا les feux artificiels وداكشي نتاع دي جي وكلشي. قال لينا بلي هاد العام ما كاينش actos، ما كاينش داكشي، ما كاينش داك الاحتفال هكا ب les feux d'artifice، والمهم داك النشاط كاع à cause du Covid، بسبب كوفيد 19. يعني هاد العام ما غيديروش داكشي، ما غيحتفلوش براس السنه، يعني ما يديروش دوك les feux artificiels. غير هادشي داروا. سولنا زعما علاش داروا هاد ال grillage كامل، قال لينا باللي على الناس باش يخرجوا يتمشاو هكا ويشوفوا فالنسيا اكثر، يمشيو les restaurants وكلشي. مع 11 ديال الليل غيحيدوهم. المهم داروهم غير باش الناس يتمشاو وصافي، باش ما يدوزوش السياره. والمهم كنتاسف لكم بزاف، حيت ما كما كتشوفوا ماشي ما قدرتش نصور لكم، حيت ما داروش هاد الشيء هاد العام. وان شاء الله نتمناو العام الجاي في 2023 ونديروا bye. هادشي ما كان. المهم السلام عليكم، نتمنى يكون الفيديو عجبكم، نال الاعجاب ديالكم. السلام عليكم، كنتمنى لكم سنه سعيده وسلامه.